الرحيم. بالنسبه للكابل ريزو ديال ار جي 45 اللي هو هذا ديال 8 بير 8 ديال الاسلاك، بالنسبه للناس اللي كتسول على الترتيب ديالهم والطريقه ديال تركيب السويتش، الطريقه ديال تركيب السويتش غنلحقوا لها من بعد. بالنسبه نبداو في الترتيب اللي هو عندنا ابيض برتقالي ثم برتقالي ابيض اخضر. طريقه بي لقاش طريقه ا مخالفه للطريقه بي، ولكن اللي هي متعارف عليه هنا في المغرب وفي شمال افريقيا تقريبا كامل، اللي هو طريقه بي. باش كنخدمو كاين جوج طرق. طريقه بي هي هذه برتقالي ابيض برتقالي اخضر ابيض ثم ازرق ثم ازرق ابيض ثم اخضر ثم ابيض بني ثم بني. هذه هي الطريقه اللي كنخدموا بها. كنجيبوا البانس ديال البانس ريزو، كنحاولوا ندينيديو الاسلاك على واحد يكون شي بانس ماضي مزيان. كندينيديوهم هكا بهاد الطريقه هذه. كنجيبوا السويتش بطريقه سهله، ديما هاد الفران تيكون لتحت في الاسفل، وكنعاودو نتيقنو من لي كولور برتقالي ابيض برتقالي اخضر ابيض ازرق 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 ابيض اخضر بني بني ابيض ثم بني. كنديرو السويتش ساهله، كنديرو لها هكا بهاد الطريقه هذه حتى كنتيقنو في الاسلاك كلهم مشاو في المكان المناسب ديالهم بهاد الطريقه هذه. للاشاره الا كان شي كابل ما مدينيش مزيان راه تيعكس في الصوتي ديالو، كيما هذا كيما كتشوفوا دابا. هنا منقلنا واحد بهاد الطريقه، شتي ما خرج لنا عليه 7 يعني الثامن ما خرجش. غنعاودوا الالوان اللي هو هذا بهاد الطريقه هذه. نعاودو نديني ليهم بطريقه بهاد الطريقه. كنظن غيكون نجيبو السويتش ديالنا خرجوا هكا بهاد الطريقه. راه مزيان الا خرجوا لكم بهاد الطريقه هما مرتبين. اهو الفيزا باقي لي بهاد الطريقه. هي ابيض برتقالي برتقالي ابيض اخضر ازرق ازرق اخضر ازرق ابيض اخضر بني ابيض ثم البني. بهاد الطريقه كنحكموا السويتش ديالنا، كنجيبوا البانس ديالنا بهاد الطريقه هذه. دابا راه الطريقه مضمونه هذه بهاد الطريقه هذه. كندخلوها في المكان ديالها، كاينه 7 بير وكاينه 8 بير. ندخلو السويتش ديالنا في المكان ديالها حتى توصل ويخرجوا لنا الاسلاك بهاد الطريقه. نشد من هكا ونكليكي، كتسمع واحد الصوت ثم نطلق. كيبقاو لنا هاد الاسلاك كنديني ديهم بهاد الطريقه. كيكون اصلا داز من عندهم المقص بهاد الطريقه ديال الدينيداز. كنكملوا عليهم بانس كوبو، وكنعبروا ضروري نعبروا بالميزير نشوفوا الاسلاك مع بعضياتهم واش هما خارجين ولا لا. نحاولوا نديروهم هكا باش بهاد الطريقه هكا كنكونوا. الا بقاتنا شي حاجه كنكملوها بالطرونشوار.
بهذه الطريقة كنكونوا أننا حصلنا على الكابل من الطرفين بهذه الطريقة هذه. كنتمنى إن شاء الله يكون فيديو مفيد، وإلى حلقة مقبلة بإذن الله.